الناس اللي كيهتموا بالبحر اليوم جبت لكم واحد لابارتمون جميله جدا. الميتراج ديالها 63 متر، ثمن 45 مليون قابله للتفاوض. بيوت، صالون، كوزينه وحمام. على بركه الله غادي نبداو من لونطري. هذا هو لونطري ديال لابارتمون. الميتراجات اللي ديسپونيبل حاليا 71 58 و 63. هنا الصالون كما كتشوفوا معايا. en face مع هاد لونطري كاين لا كوزين ايكيبي. شقة جد رائعة. الميتراج ديالها 63 45 مليون قابلة للتفاوض. جوج بيوت، صالون، كوزينة وحمام. هنا كاينه الشامبر ديال الدراري مع البلاكار ديالها. هنا كاينه لا سال دو بان، حمام. وفي لافان كاينه لا شامبر بارونتال فيها البالكون ديالها. البالكون ديالها كيطلع على البحر. سيدنا هذه هي لابارتمون. شكرا على المشاهدة. مرحبا بكم عندنا في منطقة سيد رحال الشاطئ. شكرا.